السلام عليكم اصدقائي، مرحبا بكم في فيديو جديد. اللي غادي نهضروا فيه ان شاء الله على لو تريتمون كونطابل دي زوبيراسيون. في هذا الفيديو بالضبط غنهضروا فيه. دونك اول حاجه غادي نشوفوا هذا السؤال، قال لي كومون لونتربريز انregistre لي زوبيراسيون كونطابل، يعني كيفاش الشركه كتسجل دوك لي زوبيراسيون اللي قلنا ديال لاشا ou la vente ou la ou d'autres opérations كيفاش تتسجلهم. دونك باش تسجلهم كتفرق بين ما هو ressource وما هو emploi. غادي تقول لي شنو هو ressource وشنو هو emploi. هذا الفيديو ان شاء الله غادي نهضروا فيه على الفرق بين ressource وبين l'emploi. دونك باش نفهموا هذا الشيء اللي قلنا دابا غادي نشوفوا هذا المثال الصغير اللي هو l'entreprise X achète chez son fournisseur Y des matières premières et d'un matériel informatique en espèces d'une valeur de 20 000 dirhams. Donc, هاد الشركة شرات من عند هاد الفورنيسور دي ماتير بروميير و الماتيريال انفورماتيك او كونطون، يعني اون اسبيس، يعني خلصاتو ديريكت بهاد القيمة هادي ديال 20,000 درهم. كيف ما كتعرفوا عندنا هنا الكليان وعندنا الفورنيسور اللي هو الكليان اللي هو الشركه اكس، والفورنيسور اللي هو ايغريك. وعندنا عاوتاني شنو شرات لي ماتير بروميير وشرات لي ماتيريال انفورماتيك، يعني شرات جوج الحوايج. شنو باش شراتهم يعني خلصات ديريكت ماشي اكريدي. راه هضرنا على هاد لي مود دو ريغلومون في الفيديو السابق اللي مازال ما شافهمش. خلصاتو اون اسبيس وخلصاتو بهاد القيمه ب 20,000 درهم. دونك كيف ما كتشوفوا هنا كاين دو اجون ايكونوميك اللي هو لونتربريز او بيان اللي هو وي لونتربريز اللي هو كليان، وكاين الفورنيسور هما هادو الكليان اكس، وكاين الفورنيسور ايغريك. دونك الكليان اكس اللي هو لونتربريز شنو دارت هاد الشركه؟ شرات من عند هذا لي ماتير بروميير او الماتيريال انفورماتيك. هي دي ماتير بروميير وماتيريال انفورماتيك، هادو غير لي زابريفياسيون ديالهم. دونك هاد الفورنيسور ايغريك غيعطي لهاد الشركه اكس الماتير بروميير اي الماتيريال انفورماتيك، وهاد الشركه غتعطي الفورنيسور ايغريك غتعطيه 20,000 درهم، غتعطيه الفلوس، هي هادي. دونك كيف ما قلنا في الفيديو السابق لي ماتير بروميير و الماتيريال انفورماتيك، يعني هادشي كامل اللي ملموس كيتسمى لي فلو ريال. قلنا بانه لي فلو ريال هما اي حاجه ماتيريال. وهنا كيف ما كنشوفوا لي فلو ريال باش كيتميزوا بواحد لو بوين دو ديبار او عندهم لو بوين داريفي او بيان لو بوين دو ديستيناسيون. يعني البوين دو ديبار ديالهم عند هذا الفورنيسور، والبوين دو ديستيناسيون هو هذا الكليان ولا هذا لونتربريز اكس. دونك هاد لي ماتير بروميير كيتسماو لي فلو ريال، و 20,000 درهم كيتسماو لي فلو فينانسيير او بيان لي فلو مونيتير. دونك 20,000 درهم عندها بوين دو ديبار اللي هي كليون اكس، وغتمشي لو بوين داريفي اللي هو الفورنيسور ايغريك. فلو فينانسيير كتسمى الفلو فينانسيير. هو هذا راني نشرح لكم بطريقه اخرى. دونك هي هذه البوين دو ديبار وهذا بوين داريفي. وبالنسبه للفلو فينانسيير البوين دو ديبار ديالهم هذه. دونك هاد البوين دو ديبار ديال شاك فلو كتسمى الغوسورس. دونك شاك بوين دو ديبار دو شاك فلو، يعني البوين دو ديبار ديال هاد سميتو، يعني منين جاو دوك سميتو، منين جاو دوك لي ماتير بروميير و لي ماتيريال اللي غيمشيو لهاد لومبريز، اللي غيمشيو لهاد الكليان، منين جاو كيتسماو الغوسورس. يعني هاد لي ماتير بروميير هذا كيتسماو الغوسورس، يعني شي لو فورنيسور كيتسماو الغوسورس. اما لي فلو فينانسيير شي لي كليون، يعني منين جاو، يعني المصدر ديالهم كيتسماو حتى هما الغوسورس. دابا نشوفوا البوين داريفي شنو غيتسماو في البوين داريفي ديالهم ملي وصلوا عند هاد الشركه، وملي وصلوا عند هاد الفورنيسور دوك الفلوس. ملي يوصلوا هذيك 20,000 درهم شنو اللي غتوصل، ملي غتوصل شنو غيتسماو امبلوا.
علاش؟ الغوسورس حيت مثلا هاد الكليان، هاد الشركه عطات هاد الفلوس لهاد الفورنيسور باش يحقق ليها واحد الهدف. شنو هو هذا الهدف؟ باش يعطيها هاد لي ماتيير بروميير وهاد الماتيريال انفورماتيك. يعني هاد الغوسورس، هاد الغوسورس استعملته الشركه باش يحقق ليها واحد لومبلوا اللي هو هذا لومبلوا بالنسبه ليها. وهاد الفورنيسور عاوتاني عطى هاد الغوسورس هذا باش يحقق ليه واحد لومبلوا اللي هو الفلوس اللي غيجيو من بعد 20000 درهم. نتمنى انه فهمتوا. غادي نعاودو نشرحوه بطريقه اخرى. قلنا بانه لو بوين دو ديبار ديما كيكون فيها الغوسورس. لو بوين دو ديبار ديال هاد لي فيلو فينانسيير تيتسماو الغوسورس. والبوين داريفي ديالهم غيتسماو لومبلو. علاش؟ حيت هاد الشركه عطات هاد الفلوس. علاش عطاتهم؟ باش تحقق واحد الهدف. شنو هو هاد الهدف؟ باش تاخذ هاد لي ماتيير بروميير وهاد لي لو ماتيريال انفورماتيك. يعني باش تاخذ هاد السلعه هادي خصها تعطي هاد الفلوس. دونك هاد الفلوس كيتسماو الغوسورس. وهذا لو بوت هذا وهذا لوبجيكتيف هذا كيتسماو لومبلوا. هذا لوبجيكتيف بالنسبه للشركه ديما كنهضروا بالنسبه للشركه هذا لومبلوا، هذا لوبجيكتيف هذا كيتسمى امبلوا. اما بالنسبه مثلا للفورنيسور نساو دابا هاد الشركه، نساو دابا هاد الكليان، نهضروا بالنسبه للفورنيسور. هذا الفورنيسور غيستعمل هاد الغوسورس ديالو اللي هو لي ماتيير بروميير و لو ماتيريال انفورماتيك. علاش غيستعملوا؟ علاش غيعطيهم؟ باش يحصل على واحد لومبلوا، باش يحصل على الفلوس، باش يحصل على هذيك 20000 درهم. داكشي علاش غيعطيه هاد الماتيريال انفورماتيك و الماتير بروميير. يعني غادي يعطيه هاد الغوسورس باش يحصل على هاد لومبلوا اللي هو 20000 درهم. نتمنى انكم فهمتوا هاد ليكزامبل. غنمشيو لواحد الاكزامبل اخر اللي هو قال لك فونت دو برودوي فيني، يعني فونت باغ لونتربريز بيان سور دي برودوي فيني دو 15000 درهم ا ان كليون زد. يعني هاد واحد الشركه باعت لواحد الكليان لي برودوي فيني، اللي هو لي برودوي فيني يعني داكشي اللي نتجات، داكشي اللي صنعات، بعتو لواحد الكليان بهذا الثمن ب 15000 درهم. دونك باش نشوفوا هنا باش كيف ما كتعرفوا عندنا في لوبيراسيون الاولى هي هذه لوبيراسيون الاولى فون دو برودوي فيني دو 15000 درهم ان كليون زيت. بعد لي برودوي فيني هي هذه. دونك لي برودوي فيني دونك كاينين دو اجون هنا، كاين لونتربريز وكاين لي كليان. ياك كاين الكليان زين، كاين لونتربريز اكس باغ اكزومبل. لي برودوي فيني دونك الشركه غتعطي لي برودوي فيني ديالها فين هما لي برودوي فيني اللي هما هادو اللي غيتسموا لي فلوريال. غتعطيهم هذه هي البوين دو ديبار ديال لي برودوي فيني وهذه البوين داريفي ديالهم. دونك لي برودوي فيني غتعطيهم باش تحصل على الفلوس. دونك ديما غنهضروا بالنسبه للشركه غتعطي هاد لي برودوي فيني دونك غيتسموا الغوسورس. هاد لي برودوي فيني غيتسموا الغوسورس يعني لو بوين دو ديبار. علاش عطات هاد لي برودوي فيني؟ باش يجيو هاد الفلوس، باش تحصل على هاد الفلوس اللي غيتسموا من بعد عندها امبلوا، اللي غيتسموا امبلوا. بالنسبه لهاد الكليان علاش غيعطي هاد الفلوس؟ يعني البوين دو ديبار ديال هاد الفلوس عنده هو الكليان. البوين دو ديبار علاش عطاهم؟ دونك كيتسموا اصلا الفلو فينونسي. علاش عطا هاد الفلوس؟ علاش؟ باش يحصل على هاد لي برودوي فيني. دونك عطا هاد الفلوس باش يحصل على هاد لي برودوي فيني اللي غيتسموا عنده امبلوا، والفلوس كيتسموا عنده الغوسورس. نشوفوا لوبيراسيون الثانيه. elle effectue un retrait de 4000 درهم pour alimenter la caisse. يعني هاد الشركه قالت لك مشات لابونك وتيرات واحد 4000 درهم باش ديرها في لاكيس ديال الشركه ديالها. حيت هاد لاكيس ملي كتسمعوا هاد بوغ اليمونتي لاكيس يعني لاكيس ديال الشركه. يعني كيكون واحد لاكيس الشركه ديما باش كتسير لي زوبيراسيون ديالها وهذا باش كتشري وكتبيع الى اخره. يعني هاد لاكيس ديما كيكون في الشركه. دونك حيدات هاد 4000 درهم ودارتها في لاكيس وزادتها في لاكيس.
ها هو هذا. كيف ما كتشوفوا هي هذه. دونك كاينه لا بنك، وكاين دو زاجون هنا اللي كاين لا بنك وكاين لا كيس ديال الشركه. يعني مشات لا بنك وحيدات 4000 درهم، يعني المصدر وبيان لو بوين دو ديبار هو لا بنك، حيدات منه 4000 درهم وزادتها في لا كيس. دونك هنا لا بنك غادي ينقص داك الثمن. مثلا نفترضوا بانه كاين فيه 5000 درهم وحيدات منه 4000، يعني غتبقى ليه 1000، غتبقى في 1000 درهم، يعني غينقص. ولا كيس غيتزاد، لا كيس ديال الشركه غيتزاد بهاد 4000 درهم. دونك البوين دو ديبار هو لا بنك، يعني هنا كتسماو لي فلو فينونسيير هاد 4000 درهم. البوين دو ديبار ديال هاد لي فلو هو لا بنك، دونك غيتسماو الغوسورس. والبوين داريفي ديالهم هو لا كيس ديال الشركه. دونك هاد لا كيس غيتسمى امبلوا بالنسبه للشركه. بالنسبه سميتو وهاد لا بنك غيتسماو الغوسورس. دونك كون كانت شي عمليه اخرى مثلا غيحيدوا غتحيد عاوتاني فلوس من هادي وغتديهم لا بنك، دونك هادي غيتسماو الغوسورس. وهنا عاود دونك قلنا بانه لوريجين ديال الفلوس هما لا بنك، دونك غيتسماو الغوسورس. او الهدف ديالهم غيمشيو لهاد لاكيس اليمونتي لاكيس. لوبجيكتيف اون بور اوبجيكتيف داليمونتي لاكيس. دونك لوبجيكتيف ديالهم هو لاكيس، دونك غيتسماو امبلوا. نتمنوا تفهموا هذا الفرق بين هاد الغوسورس و امبلوا، حيت كيكون فيهم واحد مشكل بالنسبه للتلاميذ والطلبه، يعني كيكون واحد الخلط بيناتهم. نتمنوا تفهموهم غير بهذه الطريقه. ان شاء الله في الفيديو الجاي غادي نهضروا ان شاء الله في الفيديو الجاي غادي نهضروا على لي كونت شيماتيك. الى ذلك الحين السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.